مرحبا صبايا، بدي اعمل chicken burger. للبهارات رح استخدم، حطيت معلقتين كبار من بهار الدجاج. احنا اتفقنا انه دايما بحط كل البهار اللي رح استخدمه بحطه في علبة او في Ziploc وبخلطهم منيح، وبعدين رح اخذ منه معلقة او معلقة ونص عشان تتبيلة الدجاج، وبعديها لما يعني خطوات تتبيلة الطحين والسائل برضو اللي هو البيض. فحطيت معلقتين كبار بهار الدجاج، ومعلقة من smoked paprika اللي هي البابريكا المدخنة، وراح احط كمان من Italian seasoning اللي هي او اوريجانو يعني، بس اذا ما كان عندكم راح احط نص معلقة، بحب احطها مع ال chicken تعطيها طعم كتير طيبة. الزنجبيل كمان powder، راح احط معلقة صغيرة او معلقة كبيرة، لانه انا هيك هيك راح احط مقدار انه يكون للكل، يعني لا استخدمه مرتين ثلاث. وراح احط كمان برضو بابريكا حلوة. وراح احط من ال dash zest، كتير كتير طيب، seasoning مش zest sorry. راح احط معلقة كبيرة كمان، كتير طيبة. وفلفل اسود وملح وتوم powder وبصل powder برضو معلقة كبيرة، معلقة كبيرة. بخلطهم كلهم مع بعض، وبالاخر رح اخذ منهم المقدار اللي اتبل فيه ال chicken والطحين. هاي هيك معلقة كبيرة كمان هذا. شوف صبايا، هلا بدي اقطع الدجاج، كل قطعة باخدها هيك بالورب بالعرض، باخدها مثل هيك عشان اقدر ادقها واتبلها تكون كتير طيبة جواتها التتبيلة. okay هيها هيك زبطت. هلا بدي ادقها، مفروض انه اكون جايبة كمان البلاستيك هذا، وبدقها مثل هيك. خليني ادقها هيك. هيك بصير اسهل، اسهل للتتبيل. هيك احنا كسرنا روابط ال chicken من جوا، وبقدر اعملها كمان من ال side الثاني عشان لما اتبلها بتطلع كتير طيبة وماخذة كل التتبيلة. thank you ماما. هلا بحب ابهر شوي قطع الدجاج، شوي بس مش كتير يعني، واخلطهم مع بعض، بس هيك لازم يكون قطع الدجاج فيها طعمة أطيب ومميزة. هلا بدي اعمل الخليط السائل اللي بدي انزل فيه قطع الدجاج، وهو عبارة عن ربع كوب ليمون سائل، الليمون يعني عصير ليمون، ولبن كوبين. وممكن مثلا اذا ما عندكم لبن، هلا انا هو التتبيله مثلا لازم يكون فيها buttermilk، بس انا ما عندي حليب، فاذا عندكم حليب بتحطوا عليه معلقه كبيرة خل، بصير بعد هيك 5 دقائق بصير مثل المفرفت، فبتستخدميه. اذا ما عندك بتحطي لبن، يعني نفس الشيء وكتير طيب. وبحط فيه كمان برضه ربع كوب من مية المخلل، هذا عندي اياه انا بعمله كله. وراح احط كمان برضه ربع كوب من sriracha او اي نوع من ال hot sauce، يعني بيعطيها كتير طيب. هلا انا راح اخلط انا نوعين، وما راح يصير spicy كتير يعني هذا. وراح اخذ من البهارات اللي مكسناها كلها مع بعضها، راح اخذ معلقه كبيرة واخلطهم كلهم مع بعض، وانزل فيهم قطع الدجاج واتبلهم يعني من ساعة لليلة كاملة. اذا كنتوا يعني مستعجلين ساعة بكفي، نص ساعة بكفي، يعني اي شيء. يعني احنا كمان دقيناها راح تعطي طعم كتير طيب بالدجاج. بس رايحة ازيد شوية فلفل اسود، و already رح نحط كمان برضو بالطحين وبال بخليط البيض مع الحليب لما نغطسهم. That's it. هلا بنسقط حبات ال chicken ونخليهم متبلين مثل ما اتفقنا، ساعة، نص ساعة، ليلة كاملة، مثل ما بدكم، 6 ساعات حسب ما انتم مستعجلين يعني. هلا بدي احضر خليط التغليف. حطيت كاسة ونص طحين وعليهم معلقتين كبار نشا، وراح احط كمان فلفل. مش راح املح لانه انا مملحة بالبهار، راح احط من البهار كمان، فراح احط كمان فلفل اسود. راح احط كمان برضو معلقة من البهار. هلا بدي اعمل خليط البيض اللي هو اللي بدي انزل فيه قطع الدجاج. بحط حبتين بيض، بس انا عندي كان يعني كنت مجمعة من بياض البيض، وراح احط يعني 2 3 من بياض البيض، وراح احط كمان فلفل اسود، احمر، زي ما بدك، ابيض. وراح احط برضو كمان نص معلقة من البهار اللي خلطناه مع بعض، وبرضو راح اخلط معهم كمان معلقة خل ابيض. راح اخلطهم مع بعض. وبتقدروا تحطوا كمان عليهم برضو ربع كوب حليب سائل، بس انا ما عندي. تخلطوهم مع بعض. وبعد هيك احنا عملنا هلا خليط التغطية اللي هو اول خليط، اللي هو اول تغطية اللي هو الطحين. وبعد هيك بعد ما انزله بالبيض، بعد هيك راح احطه بال، شفت ال corn flakes؟ هذا اذكى اشي هذا. بس ايش راح اعمل؟ مثل هيك عشان لما انزله فيه، هذا خليط تغطية ثانية يعني، هذا optional يعني مثل ما انت بتحبي. اذا ما عندك منه تكتفي بس بالطحين، ويعني بتلتيه مرة وبعدين بتحطيه بخليط البيض وبعديها بترجعي بتلتيه مرة تانية. يا إما بتعملي كمان خليط تاني من الطحين وبتحطي عليه بس ال bread crumbs. بنحطه في الطحين بنلته. وبعد هيك بحطه بالبيض خليط، بعدين بحطها بال يا بقسماط يا اما اللي قلت لكم عنه ال corn flakes. وراح احطهم على جنب لبينما اجمعهم كلهم واقليهم. هلا مسكت حالها منيح، ما بحرك بالاول، بس تمسك حالها منيح بقلبها هيك. هلا almost صارت، بس بدي اخليه بس ياخذ لون من تحت وتستوي يعني. اسمعوا القرشة. بجنن. تقدر كمان انه تعمل كل التتبيلة وتحطوا فيها لعند هون كل شيء، تحطوا فيها ال cereal كل شيء تمام، او البقسماط، وبعدها تدخلوها تفرزوها بالفريزر لرمضان، لأي يوم مثلا تكونوا مثلا ما عندكم وقت، بس بتنزلوها وبتقلوها. اسمعوا اسمعوا. تمام. عشان بإيد. هذه أول وحدة. اسمعوا القرشة. بتشهي. ماذا أقول وماذا أقول، ماذا أقول؟ جربوها صبايا والله غير تحبوها، مش تحبوها، رح تعشقوها، بتجنن. طعمات ونكهات من جوا، والله العظيم ما حدا بيعملها مثل هيك. اعملوا الطبخة وسووها على الهادي.